أعزائي المشاهدين، متابعين كرام أبو إدريس في كل مكان، أهلا وسهلا بكم. النادي الأهلي امبارح أدى مباراة قوية جدا، فاز 4 على القطن. الناس اللي كانت بتشكك في النادي الأهلي وعلى قدرات النادي الأهلي بعد الهزيمة من صن داون، حابب أقول له إني ده النادي الأهلي، واللي عمل كده في النادي الأهلي هي رابطة الأندية والاتحاد المصري. لأن إحنا عندنا اتحاد فاشل، وعندنا رابطة الأندية أفشل من الاتحاد. يعني مباراة المقاولون العرب ملهاش لازمة، وهي مين المقاولون العرب دي؟ مع احترامي يعني للأندية، احنا ما عندناش كرة في مصر. فعندنا برضك عماد متعب ضعيف جدا في رابطة الأندية، زي بركات، بس بركات مش إهلاوي، ده بركات اسماعيلاوي لأن هو منتقل من الإسماعيلي النادي الأهلي، فهو ما عندوش الغيرة على النادي الأهلي، فده خدام أصلا في الاتحاد. والاتحاد فاشل بالدليل جميع المنتخبات 0، منتخب الشباب 0، منتخب الكبير 0، جميع المنتخبات 0، لأن احنا ما عندناش اتحاد قوي، ما عندناش وزير قوي، وزير يعني ضعيف جدا، والاتحاد ضعيف جدا. وكل اللي بيحارب النادي الأهلي الهدف معروف، إنهم عايزين يبيعوا النادي الأهلي، لأن النادي الأهلي الوحيد لو اتباع ولا هيجيب فلوس في مصر، فهم عايزين يبيعوه عشان ياخدوا من وراه فلوس. فالطريقة إن هم يبيعوه لازم يوقعوا بين النادي الأهلي والخطيب والجمهور، جمهور النادي الأهلي لازم الجمهور يطلع يشتم في الخطيب، ودي أكبر خطأ. واللي يشتموا في الخطيب مع احترامي لهم كلهم اللي هم صغيرين السن، يعني 12 13 14 سنة، أقصى واحد فيهم ممكن 18 سنة، لأن دول مش فاهمين الحياة ماشية إزاي، ومش فاهمين الخطة ماشية إزاي، لأن دي خطة مدبرة إن النادي الأهلي يوقع. وأول ما يوقع هيقول لك أول حاجة فك مجلس الإدارة ويمسكوا لواء، بعد ما يمسك لواء هيبيعوه رجل إماراتي أو سعودي أو أيا كان، المهم هيبيعوه وخلاص، زي الوراق وغيره وغيره وغيره. المهم احنا مالناش دخل بالكلام السياسي، عشان ما حدش يجي ما يشواش 3 أبيض يتكلم عليني. ممكن يكونش ولد أبوه أصلا، ممكن يكون فرخ. فأمس امبارح خرج الزمالك رسميا، واللي عمل كده في الزمالك الاتحاد المصري. الاتحاد المصري، الزمالك عايز ضربة جزاء يديله ضربة جزاء، الزمالك عايز فوز يديله فوز. طبعا لما راح أفريقي مفيش احتواء، مفيش الحكام المصريين معروف ولا محمد عادل ولا البنا، مفيش يعني احتواء. معروفين الحكام المصريين يعني خدامين، ادي ضربة جزاء اديله فوز، حاضر حاضر يا فندم، من غير ما يفهم. مش مهم كرامته، لأنه ما عندوش كرامة. إذا عنده كرامة هيحكم الشرفه، يحكم الكرامته، لكن هو ما عندوش كرامة. دلوقتي النادي الأهلي بعد التعادل النهاردي بتاع صن داونز والسودان، الهلال السوداني، أقدر أقول لك 90% إن شاء الله إن شاء الله الأهلي يصعد. لأن إذا فاز 1-0 إن هو جايب 7 أهداف في القطن، 3 و4، وجايب هدفين، جايب 4 أهداف 2 و2 في صن داونز. إذا فاز 1-0 يصعد إن شاء الله، يصعد. وإذا صعد النادي الأهلي ضربة قاضية طبعا للاتحاد المصري، اللي خايف يدخل جمهور، بيخافوا من جمهور النادي الأهلي. الاتحاد ورابطة الأندية وكله كان يقول لك شوفوا العراق، شوفوا سوريا، شوفوا اليمن. طب بص على العراق، استعرضت قوتها بنسبة 70%، واحنا بقينا 0%. الجمهور بتاع العراق كان حاضر في البطولة، جمهور قوي، لكن احنا ما عندناش جمهور. احنا عندنا أكبر جمهور، بس الناس اللي فوق بتخاف من الجمهور، بتخاف من جمهور النادي الأهلي، بمعنى صح بتخاف من التجمعات. والكل عارف ليه السبب، الكل عارف ليه السبب. هم مرعوبين من جمهور النادي الأهلي، وعشان كده عاوزين يوقعوا النادي الأهلي. فكوا الرابطة،
فكوا رابطة المشجعين بتاعت النادي الأهلي، فكوا الأطلس. عاوز أقول لك كمان حاجة للي احتفلوا بهزيمة النادي الأهلي. يا ابني أنت عبيط، إنك أنت بتراهن على النادي الأهلي. أنت فزت على النادي الأهلي عشان تحفل. لما تفوز أنت بفريقك من حقك تحفل، هدي لك التحية، هحترمك. لكن طول ما أنت مش هتقدر تفوز على النادي الأهلي بشرف وبنزاهة، وما تحفلش على النادي الأهلي، إنك أنت صفر على الشمال جنب النادي الأهلي. شوف بطولات النادي الأهلي كام، وشوف أنت كام. شوف الأهلي كام على مين، شوف أنت فين على مين. فما تتكلمش عن النادي الأهلي، لأنك أنت مش قطب للنادي الأهلي. الإعلام المصري قطب. أنت قطب بأمرتين. أنت قطب بأمرتين. أنت ما عندكش ربع بطولات النادي الأهلي عشان تبقى قطب من النادي الأهلي. أنت تنافس الإسماعيلي، تنافس الفرق التانية، لكن النادي الأهلي كبير عليك وعلى جمهورك اللي هو بيطلع يحفل على النادي الأهلي. مع إن في جمهور محترم جدا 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 في الزمالك وبحترمه لكل الاحترام، بس الزمالك عشان يطلع من الكبوة اللي هو فيها ونافس في أفريقيا لازم حسن شحاتي يبقى هو رئيس النادي، لأني محترم جدا، ولازم يبقى من أولاد النادي هم اللي ماسكين النادي، مش بلطجية اللي ماسكين النادي. متنساش تعمل متابعة للقناة واشتراك وتفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.